الأديب العربي الذي نال جائزة نوبل للآداب العام 1988؟ أديب، للأسف ما أعرفه. هو حاضر بس اسم يعني على طرف لساني، بس ما حضرني هسه حاليا. انا اختصاصي هندسه، مو يم. انا بعيد كل البعد عن الادب. نجيب محفوظ. أحسنت. أستاذ، سؤال اليوم. نعم. على أي شيء أطلق العرب اسم الفرصاد؟ الفرصاد اتوقع توت. أي نعم. التوت، صحيح. احكي لنا عن المبادرة اليوم مالت وزارة. طبعا المبادرة كلش جميلة، هي مو اليوم، صار لها سنين، يعني تقريبا بكل بداية موسم دراسي هاي المبادرة. يعني هذا الفريق الحلو بدارة زينب والاستاذ مسلم هنا والشباب طبعا كلهم بدون ذكر اسماء. موفقين طبعا، مبادرة كلش حلوة، هم مبادرة وهم مساعدة هي بنفس الوقت، يعني فد شيء وضايف فد شيء حلو شارع الفراهيد بصراحة، يعني موفقين ان شاء الله.